Bonjour à tous. Dans cette vidéo, nous allons voir la gestion d'un document de traitement de texte. Nous allons voir la définition et les différents logiciels de traitement de texte. On commence par la définition. Un traitement de texte ou un texteur est une gamme de logiciels qui permettent de traiter un texte, c'est-à-dire, qu'est-ce que ça veut dire traiter un texte? C'est-à-dire l'écrire à l'aide du clavier, c'est-à-dire saisir. يعني أنا كنكتب في لو دوكيمون كنستعمل الكلافي. هاد العملية كتسمى لا سيزي. لو ميتر اون فورم. لو ميتر اون فورم باغ اكزومبل بحال هنايا درت هاد لو تيتر درت ليه لا ميز اون فورم. يعني شنو درت ليه؟ درتو اون غرا، غيرت لا كولور، درتو سونطري يعني يجي في الوسط. هذه هي لا ميز اون فورم. لو ستوكي ou l'enregistrer يعني كنسجلو وكنحتفظ بهاد الفيشي et de l'imprimer وممكن انني نامبريمي هاد الفيشي باغ اكزومبل بحال لي كونترول اللي كنديرو. هادوك لي كونترول ماشي انا كنكتبهم بيديا، كنكتبهم اون يوتيليزون هاد اللوجيسيال اللي هو تريتمون دو تكست. داكوغ اشنو كندير لا سيزي، عمليه لا سيزي l'écriture à l'aide du clavier. كندير لا ميز اون فورم يعني كنكبر كنصغر كنغير اللون، كندير هذا سونطري، كندير هذا الوسط، كندير هذا لو تيتر هنا، شي اكزرسيس كنسطر عليه، وكنحتفظ بهذا الفيشي عندي في لورديناتور. والوقت فاش كنبغي نامبريمي يعني نخرجو نطبعو كندير عملية لامبريسيون. مزيان. تاني حاجة غادي نشوفو لي لوجيسيال دو تريتمون دو تكست. Il existe beaucoup de logiciels de traitement du texte, tels que Microsoft Word, WordPerfect, Lotus, OpenOffice Writer, etc. D'accord? Alors كاين بزاف ديال لي logiciels de traitement du texte. Alors حنا غادي نشوفو وغادي نخدمو بلوجيسيال de traitement du texte Microsoft Word. D'accord? Alors maintenant, on va voir une remarque. Alors, le bloc-notes est un simple éditeur de texte. On ne peut pas l'appeler traitement de texte, car il ne possède pas tous les outils d'un traitement de texte. Alors, le bloc-notes, شنو هو البلوك-نوت؟ Alors, le bloc-notes اللي ما كيعرفوش غادي تجي غادي تحاولوا تحلوه هنايا غادي تلقاوه في بوطون ديمار. كتكليكي على بوطون ديماغي وكتقلب على بلوك نوت، ولا كنكتبو هنايا ديريكتومون كنستعملو الغوشيرش يعني كنبحثو على داك اللوجيسيال اللي كنقلبو عليه بلا ما نضيعو الوقت. بلوك فوالا، هذا هو البلوك نوت. مزيان. الوغ هاد البلوك نوت ماشي تريتمون دو تكست، ماشي لوجيسيال دو تريتمون دو تكست. راه واخا كنكتبو فيه ميمكنش ليا دابا مثلا بحال هاد بونجور ميمكنش لي انني نغير ليها اللون ولا نديرها غرا نكبرها تكون غليظه بحال هاد لو تيتر باغ اكزومبل، بحال هاد لو تيتر ميمكنش لي نكبرها. يعني البلوك نوت سي سولمون ان اديتور دو تكست، يعني بحال بغينا نكتبو فيه شي رومارك وصافي. داكوغ تري بيان. الوغ دابا شفنا اللوجيسيال دو تريتمون دو تكست، عرفنا شنو هو لو تريتمون لوجيسيال دو تريتمون دو تكست. قلنا باللي هو واحد اللوجيسيال اللي كيمكننا من اننا نكتبو نديرو لا سيزي، نديرو لا ميزون فورم يعني نغير الالوان نديرها غرا نكبرها ندير سولينيومون، نخزن عندي هذاك لو فيشي نحتفظ به في لورديناتور ديالي. وممكن انني ندير لامبريسيون يعني انني نامبريمي نستعمل لامبريسيون ونخرج لو فيشي ديالي. وشفنا لي ديفيرون لوجيسيال، قلنا كاين مايكروسوفت وورد، وورد بيرفكت، لوتيس، اوبن اوفيس رايتر. حنا غادي نخدمو بلو مايكروسوفت وورد. مزيان. شفنا الغومارك قلنا بلي البلوك نوت ماشي تريتمون دو تكست. علاش؟ حيت ميمكنش نديرو لا ميزون فورم، ميمكنش نديرو لامبريسيون.
d'accord. Alors maintenant, غادي نشوفوا l'environnement de travail de traitement de texte Word. Pour lancer Word, ensuite les étapes suivantes. Alors les étapes اللي خاصنا نتبعو باش أنني lancer le logiciel de traitement de texte exactement Microsoft Word هما هادو. أول حاجة كنكليكي على démarrer, d'accord. من بعد كنكليكي على tous les programmes. من بعد كنكليكي على مايكروسوفت اوفيس، واحد لو دوسي اللي سميتو مايكروسوفت اوفيس. بعد كنكليكي على مايكروسوفت اوفيس وورد. الوغ هادو هما المراحل اللي غادي نتبع. اول مرحله هي بوطون ديماري. الوغ فوالا هي بوطون ديماري، كنكليكي على بوطون ديماري. الوغ اللي عندهم ويندوز 7 غادي يلقاو هنايا تو لي بروغرام. انا فهاد الويندوز ما عنديش، الوغ عندي ديريكتومون لي لوجيسيال، عندي لا ليست ديال لي بروغرام ولي لوجيسيال اللي عندي في الاورديناتور. الوغ غادي نقلب ديريكتومون على دوسي مايكروسوفت اوفيس. فوالا ها هو دوسي مايكروسوفت اوفيس، كنكليكي عليه ومن بعد وسط هادو دوسي كنقلب على مايكروسوفت اوفيس وورد اللي هو هذا مايكروسوفت اوفيس وورد 2007. كندير كليك من بعد كنلونسي لو لوجيسيال. Très bien. Alors هذا هو l'interface de Microsoft Office Word. Alors maintenant, on va voir les éléments qui constituent l'interface. المكونات ولا العناصر اللي كيكونوا لنا هاد الانترفاس. أول حاجة بوطون اوفيس. alors غنكبرو شوية باش يبان لكم مزيان. فوالا اول اليمون اللي كيتكون منه الانترفاس هو بوطون اوفيس. داكوغ، بوطون اوفيس اللي هي هذه هي بوطون اوفيس. من بعد ثاني حاجه لا بار دوتي اكسي رابيد. لا بار دوتي اكسي رابيد. الوغ هذه هي لا بار دوتي اكسي رابيد، يعني الا بغينا نديرو شي عمليه دغيا كنحطوها هنايا. مثلا هاد اللي كتبان لكم هنايا، هاد ليماج صغيره اللي كتبان لكم هنايا، الا كليكيتي عليها راه كدير ليا اونغيستري. داكوغ، غادي نشوفو كيفاش نديرو لونغيسترمون، نشوفو كيفاش نديرو هادشي كله. الوغ هاد لا بار سميتها لا بار دوتي اكسي رابيد. من بعد troisième élément سي لا بار دو تيتر. هنا فين كنلقاو لو تيتر ديال لو فيشي. quatrièmement لو روبان. الوغ انا درت لكم كل عنصر بالاطار ديالو، يعني هذا راه كله لو روبان. فوالا هذا كله سي لو ruban. ruban office. cinquièmement c'est l'espace de travail. l'espace ولا المكان اللي كنكتب فيه وكندير فيه بزاف ديال العمليات. septièmement c'est règle. d'accord, règle. غادي نشوفو كل حاجه والدور ديالها من بعد. septièmement c'est la barre de défilement vertical. la barre de défilement vertical. مثلا كنت بغيت نطلع ولا نهبط كنستعمل هاد la barre de défilement vertical comme ça. puis la barre de défilement horizontal. la barre de défilement horizontal. alors par exemple انا ما طلعش ليا حيت اصلا الفيشي هو هذا. alors غادي نزيد نكبر باش تبان لكم هاد la barre de défilement. فوالا ها هي باش نكحز هنا ونكحز هنا. alors هذه هي la barre de défilement horizontal. مزيان. puis défilement entre page et objet. alors شنو كتعني هاد défilement entre page et objet؟ par exemple مثلا كنت انا الفوق هنايا في الاول في الديبي ديال لو فيشي، في البدايه ديال لو فيشي، بغيت انا عارفه بلي عندي واحد الايماج لتحت اللي هي كنت كنشرح لكم فيها، بغيت نهبط ليها ديريكتومون. اشنو كندير؟ كنكليكي على هاد العلامه هادي. داكوغ، فاش كنكليكي عليها كيعطيني هنا اختيارات.
شنو كيقول لي واش بغيتي تمشي مثلا ايماج ولا الطابلو اللي عندك ولا لا ليست ولا. انا كنقول له بغيت نشوف ليماج. داكوغ، هيا ليماج اللي عندي وعندي حتى هاد ليماج. سي كلير. فوالا. داكوغ. الوغ انا كنت في لو دوبي ديال لو فيشي وقلت ليه بغيت نشوف ليماج اللي كاينه، اول ايماج اللي عندي. كنكليكي على هاد الدائره اللي هنايا، كنكليكي على ايماج. Très bien. Alors la dernière ou bien le dernier élément, c'est la barre d'état. هاد لا barre d'état شنو كنلقاو فيها؟ كنلقاو فيها العدد ديال لي باج. باغ اكزومبل هنا باج 1 sur 1، يعني كاين غير باج وحده، ولي مو كاين مثلا 23 مو، وهنايا لا لونغ واش الفرونسي ou bien anglais ou bien arabe، وهنايا لو زوم، زوم ديال الفيشي. الوغ غندير لكم في هاد الفيشي باغ اكزومبل، يعني كندير لو زوم، يعني كنقص لو زوم. داكوغ. الوغ هنايا عندنا الباج باغ اكزومبل في هاد الفيشي اللي كنشرح لكم انا فيه عندي جوج ديال لي باج. داكوغ. انا دابا كاينه في الباج الاولى من اصل جوج. لي مو عندي 291 مو، ولا اللونغ اللي مستعمله في هاد الفيشي سي لا لونغ فرونسيز. Très bien. Alors troisièmement, la gestion d'un document Word 2007. On va voir la création d'un nouveau document. إلا بغيت نكري واحد لو دوكيمون جديد شنو كندير؟ Alors pour créer un nouveau document Word 2007, on clique sur le bouton Office puis sur Nouveau, ou bien on affiche le ruban Insertion et on clique sur l'icône Page vierge. D'accord. Alors normalement في الأصل كاين 3 ديال les méthodes, 3 méthodes. D'accord. Alors la première méthode c'est il faut cliquer sur bouton démarrer, puis cliquer sur le dossier Microsoft Office. من بعد كنقلب على Microsoft Office Word. داكوغ. يعني حليت هاد لو فيشي جديد. هذه هي الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه، مثلا كنت انا بحال مثلا خدامه في هاد لو فيشي، بغيت واحد لو فيشي جديد، ما عوض نمشي لديماغي ونتبع هاد المراحل اللي درت دابا، كنكليكي على بوطون اوفيس وكنكليكي على نوفو، يعني انا بغيت واحد لو فيشي جديد. كنكليكي على دوكيمون فيرج، يعني دوكيمون خاوي، كنكليكي على كريي. فوالا. ولا كنستعمل هاد شنو سمينا هادي، سمينا لا باغ دو سي اكسي رابيد. الوغ ما عوض نكليكي انا على بوطون اوفيس ونكليكي على نوفو، عندي هنايا ديريكتومون. الوغ اون فوا كليكي، علاش سموها لا باغ دو سي اكسي رابيد؟ يعني كندير ديك العمليه رابيدمون، يعني كليكيت عليها عطاني فيشي جديد. مزيان. الوغ الميثود الاخرى كنكليكي على منو انسيرسيون. داكوغ. كنكليكي على منو انسيرسيون، من بعد دون لو جروب باج. الوغ هاد المستطيل هذا هو كيتسمى جروب. الوغ السميه ديالو هي جروب باج. الا رديتو البال هنا كاينه باج فيرج، يعني صفحه جديده. سي كلير. مزيان. الوغ باغ اكزومبل كنت انا خدامه في هذا الفيشي وبغيت بغيت صفحه جديده، الوغ كنكليكي على باج فيرج. تري بيان. D'accord. Alors deuxième chose, c'est l'enregistrement d'un document. Pour enregistrer un document 2007, on clique sur le ruban Office puis sur enregistrer sous. maintenant شنو بغينا مثلا درت انا لو فيشي ديالي كتبت فيه قديته مزيان، بغيت نحتفظ بداك لو فيشي ديالي في لورديناتور، بغيتو يبقى عندي دائما مثلا. شنو كندير؟ كنكليكي على بوطون اوفيس اللي هي هذه وكنكليكي على enregistrer sous. alors enregistrer sous كنكليكي هنا كنختار توجور لومبلاسمون. هادو ديما ديروها في بالكم، هنا كنختار لومبلاسمون. شنو كتعني امبلاسمون؟ البلاصه اللي بغيت نحط فيها لو فيشي ديالي، واش لو بيرو ولا دوكيمون ولا ايماج ولا ميوزيك ولا تيليشارجمون. داكوغ. alors par exemple انا نختار لو بيرو.
وهنا كنختارو السمية ديال الفيشي داكوغ باغ اكزومبل fichier 1 وكنكليكي على enregistrer. Alors maintenant on va voir la fermeture d'un document. Pour fermer un document Word, il faut, ou bien dans le menu du bouton Office, on clique sur la commande fermer. Ou bien, on clique sur le bouton de contrôle fermeture. Très bien. Alors maintenant, بغيت le fichier ديالي كتبت le fichier قديتو درت la mise en forme درت لي enregistrer اشنو بغيت دابا صافي ندير fermer الدوكيمون درت لي enregistrer صافي بغيت ندير fermer مثلا بغيت نطفي لورديناتور ديالي ولا بغيت ندير شي طاش اخرى داكوغ. الوغ شنو كندير كنكليكي على بوطون اوفيس وكنكليكي على fermer داكوغ فوالا fermer ou bien كنكليكي على هاد بوطون fermer اللي شفنا من قبل. الوغ quatrièmement l'ouverture d'un document. الا بغيت نفتح واحد لو دوكيمون مثلا انا خدامه في هاد الدوكيمون ومحتاجه لواحد لو دوكيمون عندي محتاجه منه شي معلومات داكوغ. الوغ شنو كندير اول حاجه كنلونسي لو مايكروسوفت وورد puis on choisit la commande ouvrir dans le menu de bouton office. اول حاجه خاص يكون عندي واحد لو فيشي ديجا محلول بحال مثلا هاد لو فيشي عندي محلول داكوغ ومحتاجه لواحد لو فيشي اخر كنكليكي على بوطون اوفيس وكنكليكي على اوفرير. اوفرير يعني كنقلب على لو فيشي ديالي فين كاين مثلا نقلب نمشي لومبلاسمون بيرو مثلا بغيت الفيشي محتاجه الفيشي وورد 1 باش كنكليكي على الفيشي وورد 1 ولا باغ اكزومبل trace première année. alors كندير اوفرير داكوغ فوالا لو فيشي ديالي انا هو الفيشي ديالي القديم هو هذا راه ما درتش ليه فيرمي ولكن محتاجه واحد الفيشي اخر اللي محتاجه في هذا لو فيشي. الوغ باش نحل الفيشي محتاجه هو ديجا عندك كاين كنكليكي على بوطون اوفيس كنكليكي على اوفرير وكنختار لو فيشي ديالي اللي محتاجه. انا خاص بطبيعه الحال خاصني نكون عارفه لومبلاسمون ديالو السميه ديالو. الوغ هو هذا اللي حليت هنايا هو هذا داكوغ مزيان. الوغ هذا هو الدرس ديال اليوم نتمنى ان شاء الله تكونوا فهمتوا مزيان وحاولوا هاد لي زيتاب اللي درت انايا حاولوا نتوما تشوفوهم وتكتشفوهم وتعرفوهم اكثر. بون كوراج.